هي المستهدفة بهذه التأشيرة التعليمية؟ وأيضا خلينا نتحدث عن أبرز الأهداف لهذه المبادرة. هذه المبادرة تسهم في تعزيز مكانة المملكة كوجهة للتعليم والتدريب والبحث، كذلك تسهم في تحقيق أهداف التنمية المستدامة ورفع مستوى الجامعات السعودية. نعم دكتور سامي، فيما يتعلق بآلية التقديم على هذه التأشيرة التعليمية وكذلك أبرز مزاياها. هذه التأشيرة التعليمية حسب قرار مجلس الوزراء 166 تضمنت العديد من المزايا، حيث أولا أن طالب التأشيرة التعليمية لا يحتاج إلى كفيل أثناء وجوده في المملكة، كذلك يحصل على التأشيرة التعليمية إلكترونيا، كذلك يسمح لحامل التأشيرة التعليمية بعد الحصول عليها بالعمل الجزئي وفق ضوابط منظمة لذلك، كذلك أيضا تمكن من البقاء للتدريب العملي بعد التخرج لمدة 2 سنين، كذلك حقيقة تتيح التأشيرة التعليمية لكافة المؤسسات التعليمية في المملكة سواء المؤسسات العامة أو المؤسسات الخاصة بتقديم برامجها المتنوعة للطلبة والباحثين والمتدربين الدوليين، وهي موجهة لجميع الجنسيات من كافة في كافة الجامعات الحكومية والأهلية.